هذه هديه بسيطة مقدمه من شاشة الفرات الفضائية، وانا وايد اشكرك. انا ما محتاج، راح انطي لواحد فقير. انت ما محتاج؟ ما محتاج الحمد لله، راح انطي لواحد فقير. هنا هو؟ اي قاعد فقير ياته بالقاع. زين يعني ما محتاج، انا ما محتاج، انا يوميتي 25 اشتغل بصيدليه يعني، بس ما محتاج، انطي له هذا احسن مني. هذا اولى. تشتغل بصيدليه ولا ما تصور؟ نعم صيدلية. لا شو وقفك يم الصوبه؟ وجاي اتمشى، دزني الدكتور. اها. دزني والله. يعني هسه ما محتاج. جاب لي واحد فقير ما محتاج انا. نروح لهناك؟ يلا. والله؟ والله؟ يلا يلا. هو مكانه بعيد لو قريب؟ خاطر ينام برا بالشارع. شلونك؟ الحمد لله. شلون الصحة؟ والله زين الحمد لله. زين؟ والله مو زين. ليش؟ والله ما عندي اهل. دنا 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 دنا. شلونك؟ الحمد لله. زين؟ مو زين. ليش مو زين؟ نام بالشارع وما عندي احد. فقير وهيك هذا حالي. ليش عمو حبيبي ليش؟ والله ما ادري، كل شيء ما عندي. يلا حبيبي لا تبكي. احنا اسمعني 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 اسمعني، ماكو داعي تبكي، ماكو داعي. احنا ان شاء الله كلنا ولدك واخوتك، الله يحفظك ان شاء الله ويطول بعمرك. احنا برنامجنا برنامج ترفيه ومسابقات، فحمودي فاز ويانا، قال انا من هذا المبلغ ما محتاجه، راح انطيه هنا رجال دائما هنا يعني يرتاد بهذا المكان، هو محتاجه. فاجينا انا وحمودي نعطيك المبلغ ورايحين. فدوى قلبك، يلا ثمان لا اسمين على ساعات حبيبي، لا تبكي عمو لا تبكي، طولة العمر ان شاء الله. عافية عليك حمودي، الله يوفقك، الله يوفقك، الله وياك، الله وياك. تحير ايش تحكي، تحير شو تقول على الغيرة العراقية.